تعرفوا ان احلى سناك في الدنيا هو قطعة كيك هشة واسفنجية جنب كوباية القهوة؟ كيكة الطاسة الصحية اللي من غير ولا جرام دقيق ابيض ومن غير اي مادة دهنية ولا زيت ولا زبدة ولا سمنة، بتطلع هشة وخفيفة وطعمها يجنن بسعرات حرارية قليلة جدا، وده اللي يخلينا نقدر ناكل منها كل يوم ونخس من غير اي حرمان. عايزاكم تجربوها وتحكموا انتوا بنفسكم في لذاذة الطعم والشبع معاها لساعات طويلة. ما تنسوش بقى اللايك والشير والكومنت الحلو والاشتراك في القناة عشان ما يفوتكوش اي فيديو جديد. ويلا بينا على طريقة التحضير على طول. الموزة دي هبتدي ان انا هرسها كويس جدا، تقدروا تهرسوها بالشوكة، تقدروا تضربوها بالهاند بلندر او في الخلاط زي ما انتوا عايزين. وانا بهرس الموزة كده هبتدي ازود كتحلية معلقة كبيرة من العسل، ودلوقتي في الطبق اللي معايا ده هنزل بالموزة اللي هرستها وهضيف عليها البيضة. النكهة اللي انا حابة استخدمها مش فانيليا النهاردة، هستخدم قرفة، حاساها هتبقى لايقة قوي برضو، حوالي كده نص معلقة صغيرة، معلقة الشاي. هقلب الحاجات دي كويس جدا مع بعض. انا بضرب كويس جدا الاتنين مع بعض علشان ادخل شوية هوا حلوين للخليط بالمضرب اليدوي. لو انت حابة ان الخطوة دي تعمليها في الخلاط او بالهاند بلندر ينفع برضو جدا. شايفين القوام بقى عامل ازاي؟ بقى كريمي وتقيل وفي نفس الوقت دخله هوا حلو قوي قوي. دلوقتي هبتدي انزل بالمواد الجافة اللي هي دقيق الشوفان والبيكنج باودر. هستخدم من دقيق الشوفان مبدئيا 3 معالق كبيرة هرمية بمعلقة الطعام العادية، ولكن هاخدها هرمية كده زي ما انتوا شايفين. بديل طبعا لدقيق الشوفان ينفع دقيق القمح الكامل، ينفع شعير، ينفع ذرة، ينفع دقيق حمص. وهأجل دلوقتي الخطوة بتاعة البيكنج باودر، هسيبها يعني لما اشوف القوام هيظبط بالثلاث معالق دول ولا لا، لان كمية البيكنج باودر بتتحدد في الوصفة على حسب كمية الدقيق المستخدم. انا حاسة كده ان القوام حلو جدا، فهضيف البيكنج باودر. هضيف معلقة صغيرة من البيكنج باودر وهضيف عليها معلقة صغيرة من الخل وهقلب. بس كده، هو كده المقادير مظبوطة جدا، مش محتاجة ان انا ازود ولا شوفان تاني ولا حتى مادة سائلة. القوام تحفة زي ما انتوا شايفين كده، كيك اسفنجي. ودي الطاسة اللي انا هستخدمها للتسوية، هي مقاسها حوالي 20 او 22 سنتي، وانا هحط فيها ورق زبدة كده احتياطي، وهدهنها كمان بسيط قوي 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 من الزيت. هو الافضل ان انتي تستخدمي طاسة مقاسها مثلا 15 سنتي، هتبقى مناسبة قوي قوي لكمية الكيك البسيطة اللي احنا عاملينها النهاردة عشان تطلع معاكي عالية وجميلة. لكن انا ما عنديش طاسة حجمها صغير، فهستخدم اللي موجودة عندي اللي هي حوالي 20 او 22 سنتي. قبل ما اصب الخليط في الطاسة عايزة اوريهولكوا تاني، بصوا الجمال خطير. يلا بينا بقى، عايزاكم تشوفوا معايا القوام وانا بصبه برضو قدامكم. بسم الله. هضيف كده شوية من الشوكليت شيبس من فوق الوش، ودي خطوة اختيارية طبعا. عايزة تحطي قطع من المكسرات، عايزة تضيفي قطع من الفواكه المجففة، كل ده هينفع وهيليق قوي قوي مع الكيكة كمان. يلا بينا دلوقتي هبتدي احط الكيك بتاعي على النار علشان تستوي. طبعا انت لو حابة تحطي الخليط ده كله في صينية وتحطيه في الفرن او في الميكروويف هينفع جدا. حطيت الكيك بتاعي على النار تكون هادية، وهغطي كمان عليه الطاسة دي علشان يدخل في التسوية براحته تماما. رجعت لكم كده بعد حوالي كام دقيقة، بس حوالي دقيقتين ولا حاجة. زي ما انتوا شايفين هي حجمها انتفخ ما شاء الله بالبيكنج باودر اكيد، ولكن هي لسه عجين، لسه ما استوتش، فهغطيها وهسيبها تكمل التسويه براحتها تماما. انا بس حبيت اوريكم كده وهي بتدخل في التسويه. وكده رجعت لكم بعد حوالي دقيقتين كمان، يعني قعدت كده على النار على الوش ده حوالي 4 دقايق 5 دقايق في الحدود دي. لو لمست بقى السطح بتاعها كده من كل حته، بصوا نشفت تماما من العجين ازاي، مفيش عجين بيطلع في ايدي. فكده هي جاهزه تتقلب على الناحيه التانيه. هقلبها كده بطبق. بسم الله. طبعا هي عشان فيها ورقة زبدة بصوا بقى يعني بتطلع بسهولة جدا. بسم الله. واخدت لون ذهبي من تحت تحفة.
وهرجعها تاني للطاسة علشان تكمل التسوية بتاعتها وتاخد برضو لون لذيذ من الناحية التانية. وخلاص كده الكيك القمر جاهز معايا. ده شكلها يا جماعة، ده شكلها اخدت لون كده ذهبي لذيذ من الناحية التانية، خطيرة طرية جدا. هعمل لها تزيين بسيط كده من فوق الوش بشرايح من الموز واي مكسرات كده مجروشة، انا استخدمت لوز. وكمان هعمل عليها كده من فوق الوش بصوص الشوكولاتة الدارك، يعني زجزجة كده بشكل عشوائي. شايفين شكل الكيك؟ خطير عالمي بجد. كمان دلوقتي بفتحها معاكم عشان نشوفها مع بعض من جوه، طرية جدا وفلافي وهشة قوي قوي. بالنسبة للسعرات الحرارية في الكيك كله على بعضه من غير الإضافات اللي أنا حطاها للتزيين، هتوصل سعراتها ل 270 سعر حراري. عشان كده قلتلكوا يقدر فرد واحد ياكلها ويستمتع بيها في وجبة السناك مثلا مع المشروب بتاعكوا، قهوة، شاي أخضر، نسكافيه. لو عندكم بقى مقادير الوصفة قوموا جربوها، ومستنياكوا ترجعوا تقولولي رأيكم في الكومنتات، رأيكم بيهمني قوي. في نهاية الفيديو حابة افكركم بوصفة دونات الشوفان اللي لسه عاملاها معاكم في القناة من فترة قريبة قوي. كان طالع بجد خفيف وحلو قوي، طعمه يجنن، وفي نفس الوقت سعراته مش عالية. ممكن تدخليه عادي جدا في النظام الدايت بتاعك كتحلية صحية، وانتي بتخسي تاكلي وتستمتعي بالحاجات الحلوة اللي انتي بتحبيها. وصفة كمان برضو وهي معمول التمر ميكس ما بين شوفان وقمح كامل، لكن ينفع تتعمل بالشوفان وبس او بالقمح الكامل وبس. طعمه خطير وبيدوب دوبان في البق، وسعرات القطع ما كانتش عالية ابدا. كل الوصفات بتاعتي بركز فيها ان السعرات ما تكونش عالية والشبع معاها يكون لفترات طويلة. طبعا هسيب لكم لينك الطريقتين دول تحت في صندوق الوصف، لو مش بتعرفي توصلي له قولي لي عايزه انهي وصفه بالظبط وهبعتها لك، يعني هسيبها لك كده في لينك تدخلي وتتفرجي عليها على طول. اشوفكم مع فيديو جديد، مع الف سلامه.